شفت القسطل نحن يعني في بلادنا ناكلوه برشا، وعندي عليه فكرة، فرحت نوعا ما. القسطل en farce, je le vois, le châtaigne, je les vois معناتها dans la farce du poulet. Parce que le défi, c'était poulet farci. L'idée, c'était de faire poulet farci بالقسطل et une sauce à l'orange. Poulet farci بالقسطل. D'ailleurs, les marrons et les volailles, oui, poulet farci بالقسطل. Oui. L'orange au poulet farci, moi je le vois directement en sauce. Défi عجبني برشا، حسيته فيه beaucoup de pièges. يعني poulet farci باش تدخل terrain جديد، bloc cuisson جديد، matériel جديد، ما تعرفش، ماكش ولد البلاص، ماكش ولد ال terrain، يعني باش تصرف كيما تحب وكله. On a du poulet, on a de l'orange, on a de la châtaigne. C'est poulet farci aux châtaignes, sauce orange, tout simplement. Ça va? Stressé? شوية ضربت. عندك 33 دقيقة، attention. ايش قاعدة تعمل؟ ما عرفتش، حلت. حلت. اي، ما حبش يتقشر، وين صبعي تضرب. وقت اللي دخلت عجبتني l'organisation تاع les deux candidats. ما عجبنيش كيفاش داخلين برشا في stress، ممكن اللي يخليهم تنقصهم حاجات. وسع بالك، عندك 30 minutes لازمك تركز فيهم. Défi صعيب، محلاه، في برشا حاجات محلاهم، mais en même temps صعيب. من الاول دخلت stressée، بعد ما ركزت مع حتى شيء، sauf que ركزت اللي انا نعمل في حاجة انا نحبها. القاست فيلي pas mal de fois، انا في بالي باش نعمل demi-cuisson معناها على ال poêle. شوية stress. برشا. 14 دقيقة. 14 دقيقة باش نعرفوكم، واحد فيكم يقعد وواحد يروح. Juste عندنا une question، كل واحد باش يسالكم une question انا وشيف امين. اي. تحاولوا تجاوبوا عليها، تنجم ال question هذه تعاونكم par rapport لل notation تاع les chefs. عندك شي فكرة شنو le solilès؟ Sol le solilès موجود في الدجاج. Solilès. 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 Le solilès. معناتها عندي trois feux، عندي ال poulet في ال four، وعندي شيف وفيق قدامي يسال فيا، معناتها automatiquement باش ضعت شوية mais ركزت على ال plat. امين عندك solilès، عندك خبر غادي solilès؟ شاي. باهي مش مشكل، ما عرفتوش شنو هو ال solilès؟ حسب علمي في بالي في ال blanc normalement. في ال blanc poulet. لا مش في ال blanc poulet. هو normalement ثم pièce في ال cuisse الفوق نتاع ال poulet طرية برشا، اطرى pièce في ال poulet معناتها الكل، فهمت؟ Mais في الوقت هذاك ما جاتش المخي، ما ولو ما نعرفهاش بالاسم هذاك، معناتها انا peut-être الاسم جاني هكا واو شوية، ما شنو هذا زعما. مازال لكم 11 دقيقة. حاولوا تزربوا راهو ما عادش وقت. الوقت يزرب وخفت لما تعملش réduction، حبيت لو كان جا فما مثلا ميزانه يعني amidon كان اسهل لي. وقتها كي تفكرت لي ما فماش amidon هكا تحسرت شوية، حسيت. حبوا برشا هاي احمد لاندرسي، خليني à l'aise على الاخر، معناها عنده ضحكه تخليك انسان، يخليك مرتاح à l'aise. جا وقت ال dressage هزيت عينيا باش نشوف يعني وين شنو ناخذ فكرة. باش نعرف انا اش نعمل، peut-être باش نعملوا كيف كيف نفس ال dressage، هذاك علاش. فيسا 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 5 4 3 2 1 كل شيء يقف. حسيتها عكست، ما نعرفش علاش، ما نعرفش كلي حسيتها تقول عليها عامله ليا بالعاني الكوجينه اليوم. مش كيما كوجينه نتاع اوتيل ولا نتاع restaurant، كيما معناتها bloc cuisson، des caméras ناس تفرج فيك، des jurys كبار يتفرجوا فيك، معناتها الغلطة بحسابها. بعد 50 دقيقة من الخدمة، صابرين وحمدي كملوا les plats نتاعهم بعد معاناة كبيرة، أما توا جا الوقت باش les chefs نتاعنا يذوقوا ويحكموا. ايش رايكم في ال plat الاولاني؟ le visuel كنت نستنى خير برشا sur le visuel surtout. وانت شيف امين؟ oui، كنت ننتظر في اكثر من هكا. Bon, le poulet, il est overcooked. طيب à mon avis بزايد. La texture de la farce ما عجبتنيش حتى انا جملة. Moi je trouve qu'il n'y a pas d'équilibre dans le plat. En plus, la texture تفتفت، ال châtaigne ماهوش طايب. Le goût il est pas mal، ماهوش خايب. Après ممكن نعيب عليه اللي هو عمل لها réduction برشا de telle façon ولات كاينها purée. La farce c'est 80% c'est du persil, donc il n'y a pas de goût, le châtaigne on ne trouve pas. Pour moi c'est un peu compliqué ce plat. باهي، pour commencer سامحوني انا عندي دجاج ني. À mon avis, le plat هذا انا il n'est même pas à déguster. On va goûter quand même. C'est pas grave. On va le goûter quand même. هذه franchement carottes كيكة râpée ومفوح بالثوم، حتى ال purée ماهيش purée ماهيش assaisonnée. ماهيش assaisonnée. Presque محروق وما دخلوش لل four، هذاك عليه خرج معاه ال résultat هذا نتاع دجاج ني. ماهوش صحن ديني باتل شيف بصراحة. الشيف شافوا ال plat numéro 1 و numéro 2 وباش يعطيو les notes في بعضهم، ومن بعد باش نكتشفوا شكون باش يقعد معانا وشكون باش يمشي. Bien sûr مع les candidats. شوفوا انا اللي فليشتو مليانة اللي فيها بما قيمة 100 مليون، وأنا اللي فليشتو فارغة ويغادر باتل شيف. توا جا الوقت باش نكتشفوا شكون اللي باش يلقى الفاليز نتاعو فارغة وشكون اللي باش يلقى الفاليز نتاعو فيها 100 مليون. دخل les candidats صابرين وحمدي. باهي les bodyguards. أما فليجة فيها بما قيمة 100 مليون وفليجة أخرى فارغة. يعطيكم الصحة على الخدمة اللي عملتوها، وما فماش خاسر، اللي دخل الباتل شيف رابح déjà، و bon courage ل les deux candidats. خدمتوا وعملتوا اللي عليكم quoi، فما رابح فما خاسر كما في الدنيا كل quoi. هذه فرصة باش تزيدوا تكملوا وتزيدوا تقدموا. يظهر تو قيد باش نحلوا les valises. غادرنا السنة نجم يرجع من جاي. إن شاء الله. مستقبلك قدامك يا سي حمدي. وانا نقول حاجة ديما، اللي الانسان ما يتحطمش، يطيح mais ما يوفاش. الدنيا على شيء. سميو بسم الله، يلا حليو les valises. حلوا les valises، حلوا les valises، حلوا les valises، حلوا les valises. Voilà، voilà. حمدي، برافو صديقي، مبروك مبروك صديقي. محلاها على الاخر، je suis satisfaite بال expérience اللي عملتها، فرحانة برشا، فرحانة اللي عرفت عباد كيفكم، فرحانة اللي عرفت احمد وحنان، بالحق والله فرحانه، ما نتصورش قداش فرحانه، surtout احمد. حنان ما تغشش. الحمد لله، انا ال candidat الاول، ال gagnant الاول في الحلقة الاولى في ال battle تاع Battle Chef. انت اليوم جيت الباهي من الخايبين، معناها ما تفرحش برشا، افرح اللي انت دخلت ال Battle Chef، اما تفرحش برشا باللي قدمته لنا، واللي ناقصك تجي معايا نكملوه. كلام واضح. لعبة صحيحة لهنا ولات ما بين الشيف أمين الحاج والشيف سليم. نختار معناتها شكون؟ شيف أمين. العمر. العمر. Expérience برشا حاجات. الله يا حاج، شيخ عندك يا حاج، يمشي تسلم على ال coach نتاعك توا tout au long du Battle Chef. اللي حاجتي بيه وصلت normalement، توا الخطوة الاولى وصلت لها، نغزر الثنية قدامي ماهيش بعيد. ال battle الاولى وفات، وحمدي فرحان كان من اول الواصلين ل Stanley Room فين باش يتلموا les 16 finalistes نتاع Battle Chef. عسلامة، رانيا هيشلي، مبني خلاد، j'ai 23 ans, jeune diplômée en gestion d'achat et d'approvisionnement. مغرومة ياسر بالكوجينة. عشت في dans un espace vert. وقت الرمان نجرب نعمل معجون الرمان، وقت البرقدان ندورها كل يوم خبز برقدان، وقت اللي باش نطيب نمشي نحي الكليل والزعتر، وقت كاس التاي لازم عرف النعناع عاد مستانية. جاتني الفكرة باش نشارك في ال Battle Chef وقت اللي شفت ال publicité في التلفزة. Donc وقتها امي قالت لي pourquoi pas، علاش ما تبعثش message؟ كانك ديما تتفرج راك تقول كان بعثت message، ريت الناس الكل مشاو كان انا كا بعثت message. Donc كيف كلمتوني فرحت على الاخر. امي ياسر شجعتني في غرامي هذا، بابا زاده. كانوا ساعات يضحكوا عليا، ساعات يقولوا لي لا ميسالش تعلم توا وفزد وبلبز عنا باش نهار اخر في دار راجلك تلقى حاجاتك بنينه. يا رانيا ما شاء الله عليها في الدباره في التطيب. فكر امي وقتها كانت تقول لي ديما نبدا بحذاها في الكوجينه، كانت تقول لي بعد بين سقايا وانت ديما كالقطوسه. تجيب لي حاجات اللي ما كنتش نفكر باش نطيبهم، ياسر مساعدتني في الكوجينه برشا، تلقاها في الكوجينه تلقاها فرحانة. انا كي ندخل للكوجينه نتفرج، نعمل جاتون نشيخ على الاخر ونشيخ اكثر واكثر كي يبداو هما ياكلوا انا بنينه عجبتكم. عندي tout un plan à appliquer وان شاء الله نوصل لل Battle Chef ونكون انا ال Battle Chef. يا مرحبا يا مرحبا. Donc زوز نساء تعرف نساء في الكوجينه عندهم la force combattante. البنات مرحبا بكم. هو واحد عمل expérience que ce soit ربح ولا ما ربحش. عايشة مروكي، عمري 23 سنة، نخدم cuisinière، أصلي من الكاف. عندي une amie بعثت لي في الميسنجر قالت لي عايشة راهو فما برنامج، قلت خلينا نجرب، علاش لا؟ كي جيت ال Battle Chef وريت ال membres هذاك الكل، pourquoi pas واحد ما يكونش من parmi les 32 اللي باش يتقبلوا. تغرمت بالكوجينة من أنا صغيرة، عمري 14 سنة. بعد يمكن 16 17 سنة قررت باش تقرا التكوين. طيبت مرة مقرونة، جات كل خبزة مش مقرونة، معجنة بكلها. من وقتها بديت كل مرة نحسن، كل مرة نحسن، لين c'est bon معناتها شريت فيها رجلة وليت مقرونة بنينة وتجي بنينة على الآخر. ديما ولينا حتى كي نحبوا حاجة، عنا فرح، عنا حاجة، نلقاو عايشة هي ديما تطيب لنا وتحضر لنا، وديما واقفة هي الأولى في الكوجينة. هذا بين نص المخير، يعني الكوجينة فيها طموحات. ربي يوفقها. أنا نتخيل اللي هي باش تعمل حاجة بالكدا بالكدا، خاطر نعرفها مغرومة بالكدا بالكوجينة. ال défi نتاع اليوم اللي هو street food، وكما نعرفوا في العالم street food حاجة ولات tendance ياسر، والعباد الكل يحبوا ياكلوها. فطرنا شنو اليوم؟ Plat tunisien. صحن تونسي. Oui. Ce qu'on attend en fait de cette épreuve, c'est d'avoir le goût exact. Il ne faut pas trop aller trop loin dans les goûts, mais d'avoir une présentation beaucoup plus développée en fait. C'est ça l'objectif. نحن on s'est dit pourquoi pas في Battle Chef on innove ونعملوا حاجة كيما هكايا، donc pour faire sortir ال patrimoine نتاعنا، خاطر street food التونسي من اللبلابي، من صحفه الثوم، من الكفتاجي، من الصحن التونسي، من اللبلابي تاع بنزرت، من المطبقة، من هذوما، من الفريكاسي، معناها نظن عندنا un choix باش ينجموا les candidats يخدموا. عندكم 45 دقيقة، ساعة غير ربع. 1 2 3 Battle Chef. Bon, une très bonne idée. خاطر هيك هي ماكلتنا. أنا كان يخيروني بين ثلاثة نختار كفتاجي direct. خاطر علاش كفتاجي؟ خاطر déjà الوقت 45 minutes نبدا مرتاح على الاخر، ونجم نعطي une recette recherchée ونعمل عليها جو. أنا بتونس بيك لما تقرب، أنا بتونس بيك وأما بتبعد، أنا بتونس بيك وخيالك بيكون ويايا ويايا. رانيا ما حلى صوتك، نسمع فيك من البعيد جيتك نجري. عايشك هلا. Apparemment الموزيكا والغناء نحيلك stress، حتى في الموزيكا في الكوجينه تغني. Oui صوتها يريح رانيا، صوتها مرتاح على الاخر. Non على خاطر عايشه ديما تقول لي صوتك محلاه، donc انا وعايشة اصحاب قبل ما نكونوا battle معناتها. هاو grand chef جاي. Ça va؟ ايه ça va chef. Elles sont confiantes, pas de stress. C'est normal confiante، كان فما واحد يعمل un seul plat dans un concours c'est normal. شفت شوية حمص شوية خبز وكاو، honnêtement معناها من pour être clair معناها. Mes premiers pas زوز بلاتوات عظم و10 باجيتات يجيبوهم جماعة ال lycée ونمشيو للدار نعجعجو، c'était هذاك هو ال don الاولاني. Des plats ما تنساوش معناها البليبشه والحميضه، حاجات عشتهم انا في حياتي في غرومباليا، donc هذوك خلوني انا j'avance في le monde du culinaire. بديت ال carrière نتاعي قرايه 100% produit 100% تونسي، من الحمامات l'école hôtelière تاع حمامات سيدي ظريف، ومن بعد j'ai fait quelques formations برا في المانيا في فرنسا. Installé في تونس، خدمت في beaucoup d'hôtels في برشا بلايص، جربه، حمامات، تونس. هذاك هو ça m'a permis باش نقدم بشوية بشوية. دخلت dans le monde du sport، ça fait 15 سنة وانا شيف تاع l'Espérance و l'équipe nationale، donc ça m'a permis de voyager presque 150 سفره في العالم، ما بينات l'Afrique وما بينات l'Europe وكل شيء. Donc هذاك كل مرة تعلمت حاجة très importante، الفرق ما بينات تاكل وتتغذى. كنت اول تونسي شارك في فتافيت ب contrat pendant 2 ans قعدت معاه. C'était une expérience exceptionnelle avec des chefs de renommée. Le deuxième rêve, c'était que la Tunisie participe au Bocuse d'Or, la Coupe du Monde de cuisine. وتحقق الحلم عام ناول، on était مشينا une équipe de 4 personnes وكانت حاجة كبيرة برشا وباهيه برشا. Battle Chef aussi, c'est une expérience humaine, une réussite. بربي شكون ما يحبش يربح 100 مليون. Prenez le temps de vous concentrer. Le concours هذا راه ماهوش يرحم حتى حد، معناها on va être très sévère. 100 مليون ماهمش cadeau، لازمك تتعب عليهم برشا برشا. Et on va être présent. على جايين باش نعملوا Battle Chef، باش نعملوا لبلابي ونروحوا هكا. لا عليه. خاطر je m'attendais à plus que ça معناها. نكذب عليك انا نقول لك ما خفتش شوية، mais ça va، حسيت اللي عندي opportunité بين يديا ما نجمش نضيعها. مازلت فما صوص باش تحطها على اللبلبي؟ Normalement non. ال candidate عايشه كي ريت الصحن حسيت اللبلابي نتاعها الخبز شايح وناقص sauce، donc عطيتها نصيحة قلت لها زيد صوص، ان شاء الله تكون سمعت كلامي خاطر اللي ريتو ما يعجبش الجملة. خمسة، أربعة، ثلاثة، اثنين، واحد، صحيح هز يديك. قلت حبيت نربح الوقت اللي مازال، قلت نزيد حاجة، بحكم كملت الكفتاجي قلت نزيد حاجة زايدة plus، الوقت ما كفاش. بعد 45 دقيقة تعداو، رانيا وعايشة عملوا اللي عليهم وحضروا les deux plats نتاعهم، لكن الكلمة والقرار الأخير يقعدوا ديما عند les chefs jury نتاع Battle Chef. Au niveau visuel, c'est pas mal. Ça va pas du tout. Waouh, waouh. حمص ني en plus. أنا pour moi ce plat c'est pas un plat de concours الحقيقة. والله أنا ما قلقنيش الكبار قد ما قلقني الخبز. حاسينه فيه الأبيض بتاع العظم والأصفر بتاع العظم، هذاك اش فهمنا نحن. Le filet peut dire poché, ça va. Le jaune il est bien moelleux. C'est pas un œuf poché parfait. Ouais. Il est choui. Là, sur ce plat-là, je retrouve pas le goût de la blé, حتى طرف. Plus créatif avec فما des textures, فما le côté اللي عملتها la poudre هذيا معناتها qui est pas mal. بعد ال plat numéro 2 باش يعملوا حساباتهم واجتماعاتهم ويقولوا لنا على الفائز ونحضروا les valises وندخلوا les candidats. ما نعرفش شنو الصعيب في ال street food، انا والله je me demande حاجة غريبة. علاش عباد مشات لبلابي اللي زعما اللي plus compliqué que كفتاجي ou que plat tunisien ou que حاجة اخرى. ما فهمتش علاش اخترتوا لبلابي là où il y a plus de sensibilité d'assaisonnement. Franchement 45 minutes pour revisiter un لبلابي ماهيش صعيبة برشا الحكاية. عندكم الحق ما شفتوش، كان عاودوكم الكاميرا تعاودوا تشوفوا les postes de travail نتاعكم avant و pendant et surtout après كيفاش خليتوا la cuisine. Il y a beaucoup de choses à revoir. نستقبلوا مع بعضنا توا les valises bodyguards تاع الحصة et les deux valises. بالنسبة لرانيا وعايشة جا وقت le moment de vérité. بعد شوية واحدة منهم باش تكمل الرحلة معنا، اما الاخرى للأسف باش تغادرنا.